بلدي التاريخ لما بيتكلم عليها يقوم يقف وينحني لها احترام. بلدي اللي مهما اقول عليها ومهما احكي 100 سنة صعب اوصفها بكلام. وصى عليها المصطفى بأهلها وبناسها خير، والمسيح عيسى ابن مريم ياما عنها قال كتير. على أرضها عاش الصحابة والأنبياء وسيدنا إبراهيم، تجلى فيها ربنا فوق الجبل موسى الكليم. بلدي الزمان ما قدرش ياخد من شبابها، بلدي اللي كل الدنيا دي بتعمل حسابها، بلد الفنون بلد الأدب حضن الغريب وقت التعب، بلدي اللي فتحة للعرب والدنيا بابها، بلدي اللي لو قامت مفيش قوة تحوشها، بلدي حميها ربنا ومن بعده جيشها، جيشها اللي شايل همها صوتها وروحها ودمها، ادانا حرية وأمل وحياة نعيشها. بلدي اللي